ما شاء الله يابا، كله بالايد، كله بالايد. هاي جناحات وبرواز بالايد ما شاء الله. وهاي هم نتيه وهم نتيه ما شاء الله. بطلة بطلة بطلة. هاي طيورنا ما شاء الله. وهاي نتيه شوفوها بالايد ما معلقها، هاي بداية بعدها. انتبه لي على الاكل، الاكل بس خلطة السوبر وتمر فقط، ما ننطي فاكهة، خلطة السوبر وتمر بس بالقفص، كل شيء ماكو. هاي نتيه لسانات صحيحة بدون خطأ. طيرة من بيضة وما اتوقع جاهزة لانه عمرها صغير، بس طيرة مال تغريد يعني في شيء حلو. الالافة جربتها تاكل من اليد. حتى ما يحتاج نعلقها ولا ابد، هاي باليد. شوف حتى اذا تريد تروح لجيرانك، لا جيرانك شنو، تريد تروح للشغل خذها وياك. ها تريد تروح للشغل، قرايبك، صديقك، تريد تروح للمول، خذها هيك وياك. باوع باوع هيك تمشي بالقفص انت وهي تغرد. شوف هسه بدنا نمشي احنا وتغرد ما شاء الله. ثاء لو بزنجيل الدق. يلا يلا. شهقت شهقت خطية تعبت. يلا عيني تحياتي.